سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير، وان شاء الله هاد la vidéo تلقاكم بصحة جيدة يا رب. من قبل ما نبدا la vidéo تاعي حبيت نقول لكم صحة صيامكم، ان شاء الله ربي يتقبل منكم ومنا صالح الاعمال. La vidéo تاع اليوم حبيت نبارطاجيها معكم الاطباق المقترحة لنا اليوم. اليوم صمنا 3 jours يا البنات من رمضان، ربي يتقبل صيامنا. كما راكم تشوفوا اليامات راهم يجروا rapide. التحلية اللي حبيت نشاركها معكم، التحلية العجيبة اللي راهي دايرة حاله في مواقع التواصل الاجتماعي، تحلية الفلو بالفواكه. البنات le goût ما نحكي لكمش، جات روعه، اقتصادية، تقدروا ديروها اذا عندكم كاش عرضه تحمر لكم وجهكم. الحاجة اللي بديت بها، بديت نطيب الفلو تاعي عادي، درت لتر تاع الحليب يا البنات و deux sachets تاع نواره، خيرت le goût تاع vanille. نتوما ديروا على حسب الاذواق تاعكم، اذا حبيتوا ديروها ب fraise ولا choco، الفلو اللي راكم تاكلوه يا البنات ديروه. هنايا بديت به باش نديرو في الفريجيدير يا البنات كطبقه الاولى تاع الفلو، نديرها في هاد les verres اللي خيرتهم باش تبان التحلية تاعي très très bien. هنا كيما راكم تشوفوا عفوا في la vidéo، طيبت الفلو تاعي عادي وراني نعمر في les verres تاوعي. ما تعمروهمش كامل يا البنات، خلوا باش ديروا الطبقة الثانية تاع الفواكه. هنايا درت الطبقة الاولى تاع الفلو، طيبوه عادي كيما ولفتو طيبوه، ونديرو في الفريجيدير باش يجمد لي هذاك الفلون باش تبرد لي التحلية تاعي. هنايا كيما قلت لكم خيرت هاد les verres parce que على بالكم مفتوحين، تبان كامل التحلية تاعكم، même الشكل يخرج شباب يا البنات روعه. هنا دوكا نديرهم في الفريجيدير ومن بعد باش نكمل لكم التحلية. هنايا عندي الفاكهة تاعي، شوفوا عندي ال fraise وعندي زوج حبات تاع تفاح وعندي banane. نتوما ديروا واش عندكم، ماشي شرط ديروا الفاكهة اللي راني ندير فيها. هنايا بعد ما غسلتها كامل يا البنات، شوفوا نقيتها، وهنايا قلت لكم la quantité ماشي بزاف يا البنات، تقدروا ديروا هنايا خمسة افراد. نتوما اذا عندكم بزاف الافراد العائلة كثروا برك من التحلية، ديروا كلشي double. هنا بعد ما قطعتها مورصوات صغار، سيو كيف تقطعوها مورصوات صغار باش تخرج لكم التحلية تاعكم روعه ما شاء الله. نزيدوا قطعوها مورصوات صغار، انا هنايا قطعتها شوية كبار، بصح نتوما ديروها صغار parce que هنايا كنت rapide، سبقت بها هكذاك ولا غير قطعتهم شوية كبار، نتوما قطعوها شوية صغار مورصوات صغار باش تخرج التحلية تاعكم روعه. كيما شفتوا هنايا درت الخليط تاع les fraises والتفاح وال banane، وهنايا دوك راني نوجد ال sirop هذاك تاع التحلية. هنايا عندي عصير تاع الاناناس يا البنات، اذا عندكم عصير تاع البرتقال ديروه ولا اي عصير. هنا درت كاس ونص كما راكم تشوفوا في الكاسرونه، ونزيد لها sachet تاع ال flan. بالنسبة للتحليه هذه يا البنات كاين طبقه تاع ال flan وطبقه تاع الفواكه، ومن بعد ديروا هذاك ال sirop من الفوق. بالنسبة لل sirop نتوما خيروه واش حبيتو على حسب واش كنتو طيبوا والفتو ديروا ال sirop تاعكم. هنايا sirop درت غير بالذوق الاناناس خرج لي روعه. اذا عندكم نتوما البرتقال ديروا كاس ونص يا البنات، وزيدوا sachet تاع ال flan وطيبوه على نار هادية هكاك حتى وين يتجمد لكم هذاك ال sirop. هنايا بعد ما جمدت لي ال flan تاعي يا البنات، بديت ندير نحط الفواكه من الفوق. نتوما ديروا كامل من الفواكه، ديروا من les fraises وال banane والتفاح باش يخرج الشكل روعه. نعمر كامل les verres تاوعي. هنايا طبقه ثانية نديرها فواكه، قلت لكم الطبقة الاولى درت ال flan عادي كيما موالفتو طيبوه، والطبقة الثانية راني ندير في الفواكه كيما راكم تشوفوا في la vidéo. نعمر بالمغرف حتى وين نستف كامل ونسقمهم très très bien، ومن بعد نكمل هذاك ال sirop من الفوق. هذاك ال sirop هو اللي يجمد لي التحلية تاعي تخرج روعه. قلت لكم ولا غير تحمر لكم وجهكم من ذوق، قلت لكم بلي الذوق خرجت ما شاء الله. تحلية باردة واقتصادية، تقدروا ديروها غير بحبه banane وزوج حبات تفاح. même الاذواق يا البنات تاع les fraises وتاع التفاح وال flan يمد واحد الذوق شكل ما نحكي لكمش. خرجت التحلية شابه بالبزاف واقتصادية، تقدروا ديروها في المناسبات اذا عندكم، ولا même هكا كي يكون عندكم les invités تحبوا تحمروا وجهكم ديروها. و rapide يا البنات تقدروا ديروها، سبقوا غير بال flan حتى وين يتبرد لكم، ومن بعد ديروا الفواكه من الفوق كما راكم تشوفوها. هنايا درت 5 تاع les verres، نتوما ديروا على حسب الافراد العائلة تاعكم. راني نسقم بها يا البنات بالمغرف باش تجانس هذاك الفاكهة كامل باش تخرج الطبقات شابين بالبزاف. هنايا دوكا نبدا نشرب فيها من الفوق هاد ال sirop اللي يخليها تجمد لكم هاد الفاكهة. خلوا ال flan تاعكم حتى وين يتبرد لكم très très bien، ما ديروش كلش سخون البنات هكذاك، خلي ال flan تاعكم يتبرد في الفريجيدير، ديروه صباح ومن بعد العشية زيدوا. هذيك الفاكهة سبقوا مهم في ال flan تاعكم، تقدروا ديروه في الفريجيدار ومن بعد العشية تجبدوه direct، تحطوا الفاكهة مع ال sirop هذاك وديروه من الفوق. شوفوا النتيجة كيف خرجت، الاشكال رائعة و le goût ما نحكي لكمش البنات، راهي دايرة حاله في المواقع التواصل الاجتماعي. سييتها قلت نبارطاجيها مع حبيباتي، وعلاه لا، باش تدوها ك une idée في التحليات في رمضان. على بالي تحبوا تنوعوا في رمضان التحليات هكا، هاد التحلية راهي دايرة حاله، حبيت نشاركها معاكم. شوفوا الذوق ما شاء الله، شهيتكم في الجنة يا البنات، والذوق والبنه يا البنات ما نحكي لكمش، خرجت ولا اروع يا البنات. بعد ما قعدت لي الفاكهة تاعي حبيت ندير la salade fruits. هنايا بعد ما قطعت كامل هذوك les fraises والتفاح وال banane، زدت قطعت حبه تشينا كما راكم تشوفوا في la vidéo باش نديرها salade fruits. déjà شاركت معكم هاد التحلية la salade fruits البنات، راهي في الفيديوهات، تدخلوا في قناتي تلقاوها. درت هنايا الفاكهة اللي قعدت لي من التحلية، وزدت قطعت حبه تشينا، وندير شوية قارص باش ما تكحليش الفاكهة تاعي. اذا خليتوها في الفريجيدير لمدة اطول الفاكهة تاعكم ما توليش كحلة. هنايا هنا راني ندير في le jus هذاك تاع العصير تاع الاناناس، ودرت جوج مغارف تاع السكر. هذه هي la salade fruits اللي راني نديرها يا البنات، طريقه تخرج لي ولا غير رائعة. هنايا درت لها ال sirop هذاك، دوك راني نعمر في les verrines تاوعي. هنا بعد ما فضلت لي الفاكهة تاعي قلت لكم ندير la salade fruits، وعلاه ما نخليهاش حتى الغدوه هكذاك تذبلي كامل، قلت ندير هنايا parce que كاين اللي ما ياكلش ال flan، درتها ليما وخويا اذا ما ياكلوش ال flan ياكلوا هاد la salade. خليتها هنايا باش نديرها في الفريجيدير وتبرد لي. بالنسبة لل jus هذاك قلت لكم درت العصير تاع الاناناس، اذا شريتوا البيض هذوك العصير تاع الاناناس ديروه ما ترميوش. نعمر في les verrines تاوعي وتشبح la déco من فوق، ندير غير النعناع، ولا عندكم citron ديروا، ولا خليوها هكا شابين يا البنات. la salade هذه روعه وبارده ومليحه في التحلية في رمضان، تجي خفيفة يا البنات وبارده، تجي على القلب. شهيتكم في الجنة. هذه هي التحلية تاع اليوم، درت التحلية بال flan بالفواكه ودرت la salade fruits كما راكم تشوفوا. وهنا الطبق الثاني رحت باش ندير طاجين جبن كما راكم تشوفوا في la vidéo. بالنسبة للمقادير البنات درت ال viande hachée، نتوما شوفوا شحال ال quantité اللي حبيتوا طيبوها. انا درت هنايا ال viande hachée شريت قيس تاع 50,000، ودرت حبه بصله البنات ما تكرفشوهاش très très bien، كرفشوها normal برك باش تدير معاكم مع viande hachée تاعكم. ودرت الزيتون خضر يا البنات بعد ما درت haché، ودرت المعدنوس تاعي والحشيش. هنايا راني ندير في viande hachée تاعي يا البنات، وندير البصله، بصله complète، مهم ما ترحيوهاش بزاف بزاف باش طيب لكم مع viande hachée تاعكم يخرج روعه. والثوم يا البنات انا درت الثوم مع البصل كما راكم تشوفوا، وندير زيتون مع الحشيش. بالنسبة لطاجين جبن يا البنات المقادير نعاود لكم، درت ال viande hachée ودرت البصل مع الثوم، وندير الحشيش مع الزيتون haché كما راكم تشوفوا، نديروه قطعوه مورصوات صغار ولا ديروه haché كما حبيتو. بالنسبة للتوابل، وندير تاني البنات مغرف تاع الزبدة كما راكم تشوفوا، وندير الملح. بالنسبة للتوابل راني نديرهم يا البنات، ندير الفلفل الكحل، ندير راس الحانوت، وندير الكركم، هذا التوابل اللي راني نديرهم. بالنسبة لهنايا درت شوية سمن باش نقلي بهم viande hachée هذاك très très bien، ونزيد شوية الزيت. هنايا راني ندير في الملح، ما تكثروش بزاف يا البنات parce que الجبن déjà ال fromage هذاك مالح من الفوق، donc ديروا غير شوية. طاجين جبن عبالكم نكثروا من ال fromage، كيما تعرفوا ال fromage مالح، ما ديروش بزاف الملح. هنايا التوابل قلت لكم ندير الكركم، راس الحانوت، وندير فلفل كحل، هذه هما التوابل اللي راني ندير فيهم. هنايا درت كلش في هاد القدرة ونديرو يتقلى، نخلي النار هادية حتى وين يتقلى كامل هذاك البصل مع viande hachée تاعي، ومن بعد نطفيه عليه. الطاجين جبن تقدروا ديروه كطبق طبق هكا ثاني البنات، deuxième plat تقدروا تحطوه في هذا رمضان. déjà انا على بالي بلي معظم الجزائريين يسبقوا كامل في رمضان النهار اليوم يديروا طاجين جبن. انا حتى اليوم الثالث باش درت طاجين جبن يا البنات. chaque خطره كيفاه نخيروا طبق ال deuxième plat، des fois ندير كباب، des fois ندير هكا كاش كراطا، ولا ندير باذنجان، ولا راني partager مع حبيباتي. المهم باش تدو une idée الاطباق المقترحة لنهار اليوم. اذا دخلتوا الكوزينة وحصلتوا شوفوا la vidéo تاع هبه باش تشوفوا واش درت، au moins هكا نشاركوا بيناتنا الاطباق المقترحة لنهار رمضان. عبالكم يا البنات انا ندخل الكوزينة تتلف لي واش نطيب، parce que على بالكم الله يبارك. يبارك رمضان 30 يوم صافي رانا نوعو، وحنا في دارنا ما يحبوش هكا زعما حاجة نعاودوها، لازم chaque jour نديرو طبق جديد. هذه هي الافكار اللي ما نحبهاش في رمضان، عبالكم الافكار كامل اللي يروحوا، donc في رمضان تحيري واش طيبي. donc راني نسيي نبارطاجي معاكم باش au moins تدو une idée الاطباق اللي حبيتو تسيوها وطيبوها. هنايا درت البيض يا البنات، درت 3 حبات تاع بيض كما راكم تشوفوا. بعد ما طاب لي ال viande hachée تاعي مع البصل، ذاب كامل هذاك البصل مع viande hachée، وراني ندير في البيض، وندرت خياط هاد ال plat تاع الدجاج يا البنات ندير فيه. ندير الطبقة الاولى تاع ال viande hachée هذا مع البصل مع كامل المقادير هذا. بالنسبة لطاجين جبن كاين اللي كومبانيه ب une sauce blanche هكا البنات، وتاع champignons ولا تاع زيتون. انا حطيته direct البنات، ما كفاليش الوقت، ما اصلا دارنا ما يحبوش ياكلوا هكاك ب les sauces هذاك، يحبوا ياكلوا كراطا بنات. اصلا دارنا يكونسيميو بزاف les gratins، donc ماشي مليح التبذير. درتو direct هنايا في ال plat هذا، ونزيد له الفرماج من الفوق. بالنسبة للفرماج يا البنات عندي هذا تاع البيدون، بديت ندير couche من الفوق، حبيت نستفو كامل بالمغرف. نتوما ديروا الفرماج اللي عندكم، كاين هذوك الفرماج تاع الساندويتش هذاك مليح يا البنات، اللي نديروه من فوق تاع كيما هذوك تاع les carrés هذوك، نسيت واسمهم الفرماج هذاك، ما ديروه من الفوق. هنايا درت هذا وستفتو كامل بالمغرف، نتوما ديروا الفرماج اللي عندكم. بالنسبة للنتيجة خرج لي روعه الطبق ما شاء الله يا البنات. شوفوا النتيجة بعد ما خليته يطيب، خليته يطيب très bien من تحت يا البنات، viande hachée هذاك مع البيض مع كامل، ومن بعد حمرته من الفوق. عبالكم بلي كلشي طايب غير هذاك البيض. هنايا رحت نطيب direct البوراك تاعي. بالنسبة للحشو تاع البوراك درت السلق يا البنات، ودرت الصدر تاع الدجاج، ودرت الزيتون خضار، ودرت حبه بصله مع شوية تاع ثوم، ودرت زيتون خضار. هذا ما كان يا البنات. بالنسبة la farce chaque واحد وكيفاه يديرو، ماشي شرط زعما ديري هكا تكثري، المهم واش عندك ديري لداخل. هنايا البارح حنايا البوراك نديرو على يومين، اليوم زدت طيبت شوية برك يا البنات parce que ما كفانيش الوقت، الحشو درت غير شوية. خويا يحب لازم 30 يوم يكون بوراك، ما يحب ياكل به مع الشربه، même si نديرو مملحات نديرو له شوية تاع بوراك. هنايا بالنسبة للورقه راني نقسم فيهم يا البنات، نديفيزيهم par deux. كاين اللي يديروا طبقه هذيك الورقة كامل، حنايا دارنا ما يبغوش، لازم يكونوا خفيف ماشي parce que كي نديرو هكا كامل هذيك الورقة تجيهم مع باش انا ينحيها كامل هكا خويا. c'est pour ça راني ندير غير النص تاع الورقة، même ال sachet تاعكم يشد لكم خير ما ديروا بزاف هذاك الورق، même la farce لداخل ما يكونش بزاف يا البنات. des fois حنا انايا des fois داخل la farce ما كاش واش نلقى، au moins ندير نقسم الديول تاعي. هذه هي، درت غير شوية تاع بوراك كيما. وهنايا بعد ما كملت البوراك تاعي حبيت نوجد معكم سلطة تاع المقارون. اليوم ما درتش la salade، درت السلطة تاع المقارون، تجي باردة وتجي خفيفة في رمضان. بالنسبة للمقادير هنايا قسمت زروديه مع البصل وطوماطيش، ودرت الخيار، ودرت les cornichons، ودرت الزيتون خضار، ودرت ال maïs. واش عندكم هنايا ال thon و fromage والمايونيز، هادو هما المقادير. بعد ما غليت المقارون تاعي البنات، غليته في شوية ملح ودرت له الفلفل كحل ودرت شوية زيت. بعد ما طاب لي المقارون تاعي، ما تخلوش يطيب حتى وين يذوب لكم، ديروه غير نص طياب. درتو في ال récipient هذا يا البنات، وبديت نحط الخضرة تاعي. قلت لكم البصل وطوماطيش والخيار وزروديه، وكاين cornichons يا البنات، وزيتون خضر وزيتون كحل la décoration. ونزيد له هنايا نخلط كامل هنايا، وتجي روعه في هذا رمضان، تجي خفيفة يا البنات. حنايا نحبوا ناكلوها في رمضان ولا في السحور، تجي خفيفة وتاني باردة، باش تنوعوا ما ديروش غير la salade، خيروا هكا ديروا les plats الاطباق وتزيدوا تنوعوا هكذاك خير واحد ما يكرهش. هنايا راني نخلط بزوج مغارف هذه، نسي كيف ندخل كامل الخضرة هذيك في المقارون. هنايا بالنسبة ندير مغرف تاع ال thon يا البنات، وندير مغرف تاع الفرماج، وندير المايونيز ما تكثروش بزاف، وندير الزيت وندير الملح. هنايا انا ملحت كامل المقارون تاعي مع الاول، وندير المايونيز كما راكم تشوفوا، ونديكوريها شوية بزيتون noir مع les cornichons. بالنسبة la décoration chaque واحد واش يحب يدير، ديكوري واش عندكم. وهنايا بالنسبة للخضره، اذا حبيتوا تفوروها وديروها تاني مع المقارون تجي روعه. انا درتها خضرة باردة كيما la salade ديال البنات. خيرت ندير معكرونه هذه، شوفوا الشكل تاع المقارون، درت هذا الرسول، وانتم خيروا واش عندكم. même المقارون هذوك بالالوان تجي روعه الشكل تاعها. هنايا موالفين نطيبوها يا البنات، قلت لكم خفيفة، وفي هذا رمضان تاكلوها، تقدروا تاكلوها. كاين اطباق اللي ما يتكالوش يا البنات tellement راهم ثقال في هذا رمضان، صافي تحطيهم غير هنايا في الطابله وواحد ما ياكل. ديروا الاطباق اللي تاكلوهم يا البنات، ماشي مليح واحد التبذير. هنا راني ندير فيها في زيت الزيتون يا البنات، تجي روعه بنينه بالبزاف. ما تكثروش بزاف ال mayonnaise، même البيض يا البنات، اذا تزيدوا لها البيض مع même الكاشير يا البنات تجي روعه. ديروا واش عندكم. انايا الكاشير ما عنديش، البيض نسيت ما غليتش يا البنات، والوقت راح دات بركة هذو وخرجت روعه. هنايا نديرها في ال plat هذه باش نحطها في ال plat ونحطها فوق الطابله directe. نتوما خلوها تبرد، ديروها à l'avance هكا قبل ساعة ولا جوج سوايع، حطوها في الفريجيدير. انايا ما الوقت بالكم يا البنات ما نوضش بكري حتى 3 باش دخلت الكوزينة، donc بديت نجري في الدقيقة الاخرى. قلت ندير la salade هذه تاع المقارون البارح. لي شوفوا كيما les salades ديال البنات تقدروا، كاين بزاف افكار. نسيي كيف نبارطاجي معكم chaque vidéo، نحط لكم la salade اللي درناها باش ما ديروش غير سلاطه سلاطه سلاطه. حنايا كيما اليومين تاع رمضان درنا سلاطه، اليوم حبيت ندير لهم تاع المعكرونه هذه. وبالنسبة la décoration خيط باش نديرها برك بالزيتون تاع كحل ونزيد les cornichons من الفوق. نتوما خيروا واش عندكم. بالنسبة la décoration يا البنات اختياري، chaque واحد واش عنده. même في la salade تاعكم هذه تاع المعكرونه تقدروا ديروها واش حبيتوا لداخل، même اذا عندكم جلبانه ولا même الخضرة حبيتوا ديروها مفوره تجي روعه. كاش خطره نسيا معكم نبارطاجي معكم كي ندير الخضرة مفوره يا البنات تجي روعه. هنا درت quantité اليوم والغدوه يا البنات ندير direct. بصح نتوما اذا حبيتوا تخلوها في الفريجيدير لمدة اكثر، ما ديرولهاش le thon ولا ديروا لها la mayonnaise، ديروا الخضرة تاعكم مع المقارون وحطوها direct في الفريجيدير، ومن بعد كي تحطوها فوق الطابله باش ديروا لها المايونيز باش ما يفسد لكمش. عبالكم ال mayonnaise و le thon المدة اطول، عبالكم on sait jamais باش ما تمرضوش ولا تمرضوا بعيد الشر intoxication. المهم صافي ما ديروهاش مايونيز باش تقعد لكم 3 jours. ديروا كي ديروا تاكلوها direct ديروا مايونيز. هنايا راني ندير في اللحم الحلو، كيما تعرفوا اللحم الحلو واحد ما ياكلو تشبح برك. هنايا واحد 4 jours ولا 5 jours نحطو ونعاود نرفدو، نعاود نحطو نعاود نرفدو، تشبح برك يا البنات. حنايا في دارنا ما ياكلوش بزاف اللحم الحلو، بصح تشبح تاع الطابله ولا غير روعه، يمد واحد la décoration الطابله هو اللي يزيد فيه الفخامة كما راكم تشوفوا. هنايا قلت لكم انا ناكل شوية مع اختي صغيرة ويما وخويا واختي الكبيرة ما ياكلوش، mais انا ناكل غير شوية هكا، مع كي ناكل كامل نحلي غير روحي هكا، كي نحب نحلي روحي نرفد شوية هكا من هذيك الصوص ولا تاع زبيب، هذا ما كان. وبالنسبة للاطباق تاع اليوم هذه هي اللي راني شاركت الطاولة تاعي، اطباق اقتصادية. تقدروا même كي يجيكم هكا كاش عرضه ولا. بالنسبة للاطباق درت شربه فريك ودرت طاجين جبن ودرت بوراك ودرت هذيك سلطة تاع المقارونه. بالنسبة للتحليات درت salade fruits ودرت درت التحلية تاع ال flan. وان شاء الله يا ربي هاد الاطباق تكون هكا au moins ديتو une idée واش طيبوا. بالنسبة لطاوله رمضان هذه هي طاولة بسيطة، شاركت معكم بعض الافكار باش تدو au moins هكا واش طيبوا. هنايا بالنسبة لافراد العائلة تاعنا حنا ماشي بزاف، و même نتوما même si يكونوا بزاف هكا الله يبارك، ما التبذير ماشي مليح يا البنات. هذه نعمه ربي، نعمه تاع ربي، ربي يدومها علينا. ما نحبش واحد يبذر ولا واحد يرمي. عبالكم كاين ناس ما لقاتش واش تاكل، حنا الحمد لله يا ربي وصلنا لهاد المرحلة. هاد المرحلة كي شغل واحد يحمد ربي ويكثر من الدعاوي في هذا رمضان. وثاني اذا عندكم حاجة ولا تقدروا تصدقوا حاجة غير صدقوا يا البنات، parce que رمضان تاع شهر العبادة وشهر الرحمة، و même si تكون حاجة في يدكم ما تخلوش واحد يحتاج ليها وما تمدوهاش. هذه هي لازم كما يقول لك الانسان للانسان اخيه الانسان. وان شاء الله يا ربي تستفدتوا من هذه الطاولة. هذه هي الاطباق لها اليوم. وصلنا الى نهاية الفيديو، ما تنسونيش بال j'aime والاشتراك في القناة. الى فيديو اخر.